بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون في الأرض ولا فسادا
إنك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ذوق से कहिए सुभान अल्लाह। من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. سبحان الله. إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى إن الذي فرض عليك القرآن لردك إلى ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ولا تكونن من المشركين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وإلى ربك وما تكونن من وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو ولا تدع مع الله
ولا تدع مع الله إلها لا إله إلا هو كل شيء كل شيء هالك إلا وجهه ولا تدع مع الله हाथ उठाकर फिर कह दीजिए सुभान अल्लाह। ولا تدع مع الله ولا सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم إذا
कुरान सुन के हाथ उठाकर सुभान अल्लाह कहते जा रहे हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह अहसन अल्लाह मजीद करी। كل شيء هالك إلا وجهه كل له الحكم وإليه ترجعون له الحكم وإليه ترجعون إذا يدخلون في دين الله أفواجا सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله